أول مرة باش نبدا فيديو عالصباح، تروجي حالة الصباح. من المرة هذيا مانيش وحدي واستنى فيا نهار طويل. شوف هذوما متاع الطريق متاعنا. فيكتوريا، yes، ça y est، ال ticket عنا، donc قصينا en ligne وهذه ال ticket وهنا نستناو. مريم مش قالت في بريك الدنوني نتاعي. باي. مريهم فورمة وكل. يجي كل شيء لبريك دنوني. En fait فيكتوريا هي أسخن بلاصة في كندا كاملة. هوني يصب عندهم الثلج جو نهار نهارين، ماكش جمعة جمعة تقف البلاد. donc هذه أسخن نقطة في كندا، ماك تحب تبعد على البرد. Oui. Wow. مريم مش تطير. شوفوا لي هالجمال، شوفوا لي هالجمال. في اليوتيوب نوري كل شيء، حتى من التواليت. شو التواليت نتاع البطاح تستاهل تتشاف ولا إيه؟ مريم، ال bateau مش ناوي يوفى هالي. والله مش ناوي يوفى صح. مقبلة نحن ندورو في ال bateau، ما خافش يوفى الجملة. اجا نوريكم répartition تاع ال bateau. Apparemment فما deux étages كلهم تاع كراهب، ومن بعد l'étage هذايا الله اعلم شنو اللي فيه، و l'étage هذايا. Donc هاكا ال répartition تاع البطاح كامل، وهنا شنو اللي فيه exactement. طيب باش نعملو round number 2. اها الساندويتش اللي عملته juste عظم وجبن وكهو وطن وزيت متاع الطن كلها بط، اما بنين على الاخر. وذيك الخبز متاع ال compagnie اللي نخدم فيها. نتشرف. قل لي. باهي حاضر. ما عنديش راني انا مع الخبز هذايا، نحب خبز مش هذا بالقمح ولا شنو هي. باهي للصحة هذاك. الزيت هذا الكل عليه. قلت لك راني مانيش. هاي كهو باش ننطلقوا. البر. هذيك downtown، احنا juste مقابل ال parlement. Bonne année à la tunisienne. نحن مازلنا. واحنا مازلنا. ليه هذا؟ Are you serious؟ تي ليه عادي يا اخي تحكي بجدها هذه. بشوية بشوية بشوية. ليه حبيت نعمل بانو بالموس. نوريكم تواليت ترن. يا ما فماش بانو، وانا في بالي باش نعملو بانو. انا حضرت هذايا ال manche متاعتي، سروال من عند Shein خذيته اخر مره، jupe. هذه عندها قرن حاسيلو، الدو جبتها من دبش اللي جبتهم من مونريال. هاي يا مدام، هاي شوفوا لي شوفوا وكيكا نعملوا matchy matchy بال rose وبكيسان التاي اللي جايين. دار هيا باش نوريكم after tea. البلاصة هيا شنو اسمها؟ عملت réservation على application. هذه هي تحفونا. هاي خلينا نشوف الداخل كيفاش. Hello monsieur. فتق البلاصة براسك كي نجيو فيكتوريا يجيوها. Thank you. And this one for tea. Thank you so much. مريم قال 200 كستي 200. انت نخليك نمشي نخليك نمشي نخليك. عادش نجم الضحك. اجي نقول لكم حاجة peut-être تكون instructive ليكم انتوما. En fait في اي بلاصة كي تاخو تاي عندك الحق تعاود تصب mais في ال théière. Donc انا قلت له عاود صب اشترها، donc juste اللي التاي يتعمل deux fois infusion، تنجم يعني le même sac تعملو deux fois infusion كهو، مش اكثر، حد وحد مرتي. Bien sûr نهزكم معايا ديما للتواليت. شوفوا ال décoration، البلايص هذوما لاحظت اللي ديما فما واحدة مشيت لها في اونتاريو، وهذايا ثاني بلاصة اللي يبيعوا يعني اسمهم tea house، ظهر لي كلهم معروفين اللي تنجم تدخل بالكلب نتاعك. و apparemment قبل les reines وكل يجيو للهني بالكلب نتاعهم. فما واحد نسيت زح اسمه شنو هو، اما في اونتاريو وكيف كيف le même concept وكل شيء، وتمشي غاديكا بالكلب نتاعك. و déjà l'allée كاملة فيها تصار نتاع الكليب الكل نتاع les reines، اللي كيما ال pug هو اصله نتاع une reine، فما ال bouledogue français aussi une reine كانت هي اللي تستعمل، كان الكلب نتاعها هي. Donc فما برشا حيوانات واللي يعني اكثريتهم حسيب يجيو بالكليب نتاعهم. هاي خلينا نمشي. يا مريم يا اختي فاش تعمل؟ صورة عائلية. مريم كانت تستوي فيها. يا مي يا مريم مش بيك، sorry. Bonjour. شنيك؟ ايش قلت لي؟ ايش قلت لي؟ شكون هذا معانا يحكي كل يوم؟ شكونه؟ ها؟ قل لي قل. ناحي شجرة علي في الصوت، اصبر خلينا نعلي في الصوت، اصبر نمشي. J'avais vraiment besoin. Il a besoin de mettre le chargeur charge. اسمع. فيش خالد برسمك. يا سارة يهديك حطني نتشجع يصلح رايك. يعطيك سيب خليه يتشارج. خليك نطقت مسكينه، معناتها نطقتهم بالفرنسي وبالعربي نطقتهم. ضربت كليت الشوكولاتة الكل. مش عملنا ري، ان شاء الله يكون باهي. توا باش نمشيو نعملو brunch. نحضروا بعد الشوكولاتة. لا، نحضروا رواحنا بعد brunch. مازال هو ال brunch، مازال عندنا ساعتين كده. Ça y est، حضرنا. هذا l'outfit نتاعي نتاع اليوم، لابسه talon، لابسه talon. مريومة وريها، هذه مريومة، لابسين زوز بال Air Jordan، باش نقعد بال Air Jordan حياتي كامل، هذاك اش عندي تو. Malheureusement réservation تاعنا كنسلونا كنسلونا. كنسلوها لنا. قالت لي في مريم لا فما لا عركة لا حتى شيء، هذيا جايين من بعد 45 minutes، donc حاجة عادية I think. هكا بحسي تو نشوفوا بلاصة، كان لقينا بلاصة تحفونا هاتو نمشيو ان شاء الله. On croise les doigts. مريم. الحمد لله اللي annulé، يرحم والدي، يرحم والدي اللي annulé. الحمد لله اللي انا وخرت باش مكياجت وحطيت لحد. Oui. Service à la clientèle كالعاده، top service à la clientèle. حتى ال parking قالت لي الماكينة ما حبتش تخدم لي يا اخي، قالت لي OK ما يسالش، ما فما حتى مشكله. Donc عندهم brunch spécial نتاع New Year وعندهم brunch normal. Let's see it. ان شاء الله يكون بنين. OK، هاي جاتنا الماكله. انا خذيت soupe de légumes، خذيت هذوما lobster، lobster شنو هي؟ L'homard، مش homard، بيحسيلو، bref. ومريومة خذيت ال brunch، donc فيه gaufres وشكشوكة وسلطة. كها we gonna enjoy. Ça va؟ شنو تعلمت من الايامات اللي عديتهم بحذاك؟ تعلمت برشا حاجات. شنو هم؟ تعطي ثقة في روحك أكثر وأكثر وأكثر، وتحب روحك أكثر وأكثر، وتكون عندك ثقة في روحك. Finally حضرت فليجتي، presque كملنا. اليوم نخرجوا من l'hôtel وباش نخلي ورانا ال vue هذي. شوفوا ليك ال vue، باش نتوحشها على الاخر. المرة هذايا جو جبل ظهر، نقعدوني ما عادش نحب نروح. Bye bye, let's go. هوا l'hôtel نحنا، وهذه هي ال vue كاملة. والحاجة الباهية فما هوني وين تمشي على ساقيك. Donc نحنا ماشي باش نعملو marche باش نمشيو نفطرو فطور العشية. Donc هذا هو ال resto اللي باش نمشيو له. Youpi. هذه المنيو وهذا ال vue متاعي، yummy yummy My tummy. Yummy yummy. انا خديت mussels وهي خديت مقرونة ما نعرفش شنيا، وانا mussels بس اسمه بالكوري. خدينا فريت وهذايا bière بال lavande، sour beer. كان كي وري وايوا. فاش تعمل؟ قتلة روحها تصوير. هنا هذا يعجبني على الاخر، الفريت الكل نتاع ماكدو. مريم، مقرونتك بنينه؟ بنينة. تقولهم يجيو هنا؟ Oui, je recommande. كعبتين وكعبه توانسه. يجيو. اما براسهم جماعة اللي عايشين في مونريال، تنصحهم يجيو هنا ويعملوا juste فيكتوريا كهاو؟ على الاخر والله. اخرجوا من مونريال، اخرجوا، قول لهم اخرجوا حوسوا وكل شيء. Restaurant ما نحكيلكمش قداش تعبى، donc ماذا بكم تعملوا réservation juste قبل ما تجيو. تنحط لكم l'application juste هنايا اللي نعمل بها les réservations الكل كها، والماكله بنينه على الآخر. ال last coffee نتاعنا، مريم اخذت كيفي. هذه قهوتنا قبل ما نمشيو للبطاح. كها وهوني رحلتنا توفى. مريم، باش نتوحشك، باش تمشي وتخليني. تعبة على الاخر، ال vol نتاعها عمل retard plusieurs fois. قداش من مرة؟ ثلاثة مرات. Prévu 10:30، تو ساعة ونص. عملنا تقييلة مع نص. عملنا ليه ما بين نوم ونوم عملنا. قيلنا في البطاح وتو عاودنا قيلنا في الفرش وكها. ان شاء الله اخر مره. ان شاء الله فيديو عجبتكم، ان شاء الله يعجبكم ال voyage هذه على الاخر وكها، وبوسه كبيره، وما تنسيوش تعملوا abonner كان الجو هذا كل باهي. Bye. Bye.